السي عبد الرحيم العلام، وتحية لكل الإخوة الأساتذة، السي رشيد، السي عمر، والسي حميد، والسي سعيد، والذين غادرونا للنوم، السي السي الغالي والسي مفيد. أولا، لكي أحدد الهدف من هذه المداخلة بالضبط، أمامنا أزمة، ونحن ننتمي إلى حقل معرفي وهو القانون العام بكل تفرعاته. مطلوب منا أن نقدم للباحثين وأيضا للعموم الذي يشاهدنا كيف يقرأ القانون العام الأزمات. لماذا؟ لأن القانون العام هو متهم من طرف القانون الخاص منذ سنوات، وهناك حملة ضد القانون العام. لهذا هذه فرصة لكي نبين للجمهور سواء الباحثين أو غيرهم كيف يقرأ القانون العام الأزمات، ولماذا في هذه المرحلة بالذات أن القانون العام هو الموجود. وسيلاحظون بأن أساتذة القانون العام هم تقريبا أكثر حضور وأكثر فتح للنقاشات حول مجموعة من القضايا. مرحلة عادية، وأبدأ هنا بتحديد ماذا نقصد بالأزمة. الأزمة أولا ليست هي الانهيار. الأستاذ منار، نعم، غير باش ما يتخلقوش علينا الأساتذة الآخرين، لأن هناك أيضا تخصصات أخرى في التاريخ وفي القانون الخاص وفي غيره، أساتذة قاموا باجتهادات وقاموا بلقاءات وعالجوا بعض القضايا في هذا المجال. لا دابا غير باش ما يتقلقوش علينا باقي لا دابا شوف، حنا راه أنا اللي بغى يتقلق عليا مرحبا، ما كاين مشكل. أنا أتحدث عن القانون العام، وأتحدث داخل الحقل ديال القانون، لا أتحدث عن تخصص أخرى لأنه كان حضور. ولكن هنا نقاش، لأنه في مرحلة معينة كان يقدم للطلبة وكأن القانون العام ثقافة عامة. هذه كانت كتقدم لهم بمعنى كيجي يقول لك ثقافة عامة وكأننا كندوي. ولكن الآن بان بأنه القانون العام له الأدوات، له القدرة على التحليل سواء على المستوى الدولي أو على المستوى الوطني. لهذا فهذه هي المقاربة ديالي التي سأقدم بعض الأدوات. أولا، مفهوم الأزمة ليس هي مفهوم الأزمة الموجود لدى الرجل العادي. الأزمة المقصود بها ليس الانهيار. كل المجتمعات تمر من أزمة، وننظر إلى الأزمة بطريقة ديناميكية. هناك لحظة بداية الأزمة، ولحظة الصعود الوصول إلى الأوج، ثم هبوط الأزمة، وهذه المسألة علمية. لهذا نحن نراقب ما هي اللحظة التي يجب أن يتدخل فيها الفاعل لكي يتم احتواء الأزمة. هذا توضيح أول. المسألة الثانية أن القانون العام بكل تفرعاته كان دائما حاضر في محاولة فهم الأزمات وأحيانا تقديم حلول. أعطي مثال هنا بأن بعض الحقول المعرفية منها مثلا حقل القانون الإداري، الكل يتذكر مثلا بعض القضايا الكبرى اللي احتاجت الحلول من القانون العام ومن القضاء. مثلا مثال هنا كنتحدث على قضية الطفلة بلانكو، كنتحدث في القانون الدستوري على قضية ماربوري ماديسون، أتحدث هنا مثلا عن قضايا أخرى مطروحة في القانون الدولي الاقتصادي إلكترونيكا سكولا يعرفها السي رشيد، وأيضا قضايا أخرى منها مثلا ما يروج اليوم حول القوات المتعددة الجنسيات والنقاش حول هل هي عرف في القانون الدولي أم لا، ثم القضايا اللي هي قادمة والمرتبطة بمسألة الوباء وترتيب المسؤولية، وأيضا مفهوم الأمن والسلم الدولية المرتبط بالوباء. أنا أعطيت هنا فكرة حول مجموعة من القضايا المطروحة داخل القانون العام. القانون الدستوري حقل معرفي فيه المدرسة الكلاسيكية، ولكن المدرسة الكلاسيكية هنا فهي لا تنظر إلى قواعد القانون الدستوري بأنها قواعد ضابطة للعبة سياسية لكي لا تنزلق. في كل نظام سياسي يمكن أن تنزلق قواعد اللعبة السياسية وتدخل في مرحلة الفوضى. هذا التحليل هو غائب، وهذا التحليل هو مرتبط بعملية الأزمات. إذن أين هو التحليل هنا في القانون الدستوري مثلا لقواعد القانون الدستوري بأنها ضابطة للعبة السياسية، بأنها قواعد ناتجة عن اتفاقات سياسية. وأحيانا نجد بأن بعض الأحزاب السياسية من أحزاب في المغرب هي لا تنظر إلى هذا المجال وتعتقد بأن هذه القواعد هي ليست ناتجة عن اتفاقات. أقول اتفاقات، والاتفاقات هي عادة تكون فيها الأطراف لا تكون الأطراف هي لها نفس القوة. أيضا
مسألة تسوية الصراعات عن طريق اجتهادات المجالس والمحاكم الدستورية. هذه العناصر كلها غائبة، وسأعود إلى هذه النقطة لما أقرأ مثلا ما يجري اليوم، لما نضع القانون الدستوري ونضع الوباء أمامه كيف يتعامل مع هذه الأزمة اللي هي أزمة ناتجة عن وباء. أيضا مسألة أخرى وهي القانون الدستوري والأزمات السياسية. ليس هناك فقط الأزمات الداخلية، هناك الأزمات الداخلية مثل ما يعيش، ولكن هناك أيضا الأزمات الدولية. الكثير من المحللين ومن الباحثين يعتبرون وكأن القانون الدستوري وقواعد القانون الدستوري لا تتأثر بالقانون الدولي، هي تتأثر بالقانون الدولي. الدساتير التي ولدت في حرب الباردة ليست هي الدساتير التي ولدت بعد انهيار المعسكر الاشتراكي اللي كان فيه العودة إلى الدولة الليبرالية واقتصاد السوق. ليست هي الدساتير التي ولدت مع الربيع العربي، وليست هي الدساتير التي ستولد ما بعد مرحلة الوباء. إذن هناك تأثير لقواعد النظام الدولي على القواعد الدستورية وعلى النقاشات الدستورية. لماذا؟ لأن محور هذه النقاشات كله هو الدولة، والدولة وظيفتها ستتغير. النص هو عادي، واليوم الأزمة أمامنا. النص عادي والأزمة توجد أمامنا. لوحظ بأن هناك محدودية الحلول الدستورية، بمعنى أن الدستور وأيضا القوانين التي مرتبطة به فهي لم تكن تتوقع أن يكون هناك ظروف استثنائية. هناك تنصيص على حالة استثناء، هناك تنصيص على حالة الحصار، وهناك نقاش على حالة الطوارئ، ولكن هناك أيضا نقاش على حالة الطوارئ الصحية، وأميز بين المصطلحين. ولكن هنا أنه النص هو عادي أمامنا وتوجد أمامنا أزمة. السؤال هنا بالنسبة للذين يفكرون داخل القانون الدستوري أو داخل القانون ويعتمدون على النص، هل كان يجب أن يتوقف سير الحياة العادية؟ بمعنى في لحظة ديال الأزمة واش كان خص يكون توقف؟ لا يمكن. كان يجب أن نبحث عن حلول، لأن كل النقاشات اليوم مثلا الكثير خرجوا يقولون النص لا يوجد فيه أي شيء. النص لا يؤطر كل شيء. هناك النص، ولكن هناك ممارسات وهناك اتفاقيات هي توجه النص وأحيانا تغير مفهوم النص. إلا مشيت أكثر، لمشيت لحاولت نقرأ الدستورانية في زمن كورونا. الدستورانية في زمن كورونا، وهذا محور يجب أن يكون موضوع بحوث لا في تجربتنا ولا في تجربة كل دول العالم. فإلا مشيت وخذيت كورونا كأزمة واعتبرت بأنها تمثل واحد ظرف غير عادي، ظرف غير متوقع، ففي الذاكرة الدستورية المغربية مثلا، الذاكرة الدستورية لا توجد لدينا حالات كثيرة نسميها حالات مرتبطة بظروف استثنائية. فقط عندنا حالة ديال الاستثناء ديال 1965، ولكن حتى الكتابات التي كتبت حولها هي اكتفت بالنص، أنها كانت كتقرأ واحد النص قديم آنذاك، ولم تكن تقرأ مثلا هذا النص في محيطه. اليوم السؤال المطروح: هل كان الدستور المغربي يتوقع هذه الوضعية؟ الدستور المغربي فيه قلت حالة الاستثناء وفيه حالة الحصار، ولكن حالة الطوارئ هي مستنتجة من الفصل 21. هل كان يتوقع؟ هذا أول سؤال الذي يجب أن نناقشه ويكون موضوع ديال النقاشات في ندوات كبرى. المسألة الثانية: هل يعطي الدستور المغربي إمكانية وضع أو إمكانية مثلا الاشتغال بحالة الطوارئ الصحية؟ هذا أيضا هو سؤال، ودائما كنقول بأنه النص هنا لا يؤطر كل شيء. هل يعطي للحكومة هذه الإمكانية؟ بالمقابل ما هي الصلاحيات التي يعطيها للبرلمان؟ لاحظنا بأن الحكومة أحيانا فقدت بعض الضوابط والبرلمان كان تائه. أنا كنتحدث على العلاقة بينهما. البرلمان ما عرف ما يدير، لأنه حتى في النظام الداخلي ديالو ما كاينش شي حاجة أكثر من ذلك. أنه لاحظنا كاين خرق أول ديال مجلس النواب في العملية ديال التصويت وغيرها، وخرق ثاني ديال مجلس المستشارين الذي اكتشف هذا التصويت الالكتروني، في حين ان التصويت الالكتروني، وهنا كان التصويت الالكتروني هو مرتبط بجلسة عامة، ماشي التصويت الالكتروني في ديور. هذا خرق دستوري اللي داروا، مرتبط بانعقاد جلسة عامة، وانذاك يمكن تصوت الكترونيا ولكن ماشي تمشي للدار، لانه القاعدة الاساسية وهي ان التصويت هو حق شخصي، ولا مشى شي واحد لواحد البلاصه ما كنعرفوش شكون كيصوت. تقدر تصوت
ولده يقدر يصوت ايضا. هنا كنفقد هذا الجانب هذا، وكيولي عندنا خرق على هذا المقتضى. ايضا لماذا، مساله اخرى، لماذا لا يوجد ربط في الوثيقه الدستوريه بين سلطات البرلمان وسلطات الحكومه في الوضعيه الاستثنائيه، ولكن الربط مع من؟ مع المؤسسه التي هي المحكمه الدستوريه، مع القضاء الدستوري. هنا كان ممكن ان نقاشات كثيره حول الحقوق وحول الحريات أن نتغلب عنها، مثلا لو أن الحكومة والبرلمان في البداية كان بإمكانهما أن يستشير، أن يطلب من المحكمة الدستورية استشارة على هذا المستوى. هذا الربط بالنسبة للذين وضعوا الوثيقة الدستورية غير موجود، بمعنى الذين هندسوا الوثيقة الدستورية لم يفكروا في هذه المسألة، ويجب التفكير فيها. لماذا؟ لأن في لحظات الأزمة يكون هناك دور لمن؟ دور للقضاء الدستوري، هو يلعب دور كبير جدا. ولاحظنا بأنه هنا هل هو مثلا النظره اللي خصها تكون للمحكمه الدستوريه، المحكمه الدستوريه تختبر في لحظات الازمات الكبرى، وهنا كان يجب ان تعطينا استشاره تعطيها للحكومه او تعطيها للبرلمان، مع العلم ان هذه الامكانيه لا زالت غير موجوده. لماذا اقول هذه المساله؟ باش نوصل لبعض الخلاصات ما نطولش. ما هي الدروس المستخلصه؟ انه لا يمكن، وكنتهدد دستوريا، تعبئه المجتمعات في لحظات الازمه بالاستمرار في القول انتبهوا لكذا وانتبهوا لكذا. هذه المساله ما كتكونش، ما كتعطيش نتائج كثيره. هنا كان يجب ان يتم في واحد الاطار، ما كنبقاوش نقولوا تعبئه انتبه لهذه وانتبه لهذه، لا، كيحس بانه لديه حقوقه، كيحس بانه كاين حقوق المجتمع، يحس بانه من الممكن للسلطات ان تقيد الحريات في واحد المرحله، ولكن يكون هذه الامور عن طريق تشغيل مؤسسات، مثلا قلت كالقضاء الدستوري. المسألة الثانية، يجب الانتباه دستوريا لما هو قادم. وهنا كنقول بأن التفكير القانوني كله لدينا، التفكير القانوني كامل لدينا كيفكر في اللحظات العادية. لهذا الكثير هو إما تفاجئ وإما ينتج بعض الأمور اللي هي مرتبطة ذاتية، ولكن ما كاينش تفكير في المنظومة القانونية المغربية فيما يسمى بالظروف الاستثنائية. لهذا يجب التفكير فيما هو قادم. اليوم كاينة حالة الطوارئ الصحية، غدا يمكن تكون حالة الطوارئ المناخية، أو حالة الطوارئ الأمنية، أو حالة الطوارئ الاجتماعية. هذه كلها مفاهيم يجب التفكير فيها معادلات، لأننا غندخلوا في مرحلة أخرى، العالم يدخل في مرحلة أخرى، وما كاينينش حنا بوحدنا، العالم يتغير، وهذه كورونا كتخرجنا إلى مرحلة جديدة. في نفس الوقت يجب هنا نتوقعوا بأنه راه الحالة ديال الطوارئ اللي عشنا الآن هي فقط البداية. يجب أن نتدرب عن التفكير في الأزمات، هذه فقط البداية. ماشي أنه سالينا غنقول البرلمان كما سمعت أن رئيس مجلس المستشارين كيقول لك البرلمان أنه غيقوم بتعديل الأنظمة الداخلية وغيره، لا، يجب التوقع، بمعنى أنا خصها تنضاف مسألة أخرى في المنظومة القانونية. كما كاين الظروف العادية، خص مسألة أخرى وهي الظروف الاستثنائية، خصها تدخل هذه المنظومة هذه. علاش؟ لأنه السنوات، هنا غنرجع القانون العام. القانون العام المحور ديالو هو الدولة تعود الآن، ومنتظر أن الدولة غيكون لها وظيفة أخرى خلال السنوات المقبلة. هذا غادي يأثر على ماذا؟ غادي يأثر في القانون الدولي كما قال السي رشيد، سيؤثر في القانون الدستوري، سيؤثر في علم السياسة، لأن علم السياسة هنا، السياسة شنو هي؟ هذا العلم اللي كيدرس السياسة، ما هي السياسة؟ باش نقدمها هنا لأنها كتقدم بواحد الطريقة. السياسة هي فن توزيع القوة، كيفاش غادي توزع القوة في السنوات. كنهضر هنا على القوة لا المعنوية ولا القوة المادية، كيفاش غتوزع، وهنا هذا حاضر. ثم أيضا ستؤثر في القانون الإداري، هذا التحول. القانون الإداري غتغير واحد المجموعة ديال المنظومات، مثلا كيفاش غتكون، مثال بسيط، عقود الامتياز، التدبير المفوض، المسألة ديال في علم الإدارة مثلا كيفاش غادي تكون هذه الأمور المرتبطة بالجماعات الترابية. هذا كله سيتغير. إذا المرحلة المقبلة نحتاج فيها داخل القانون العام، لأننا نحن الذي نؤطر القانون الخاص. القانون الخاص سينتظر هذه المسألة، كتغير الدولة، ولكن راه غتأثر فيما بعد، ستؤثر. نحتاج إلى نظريات جديدة في القانون العام. الكل أصبح احتمالي. هنا غتدخل نظريات الكوارث، غتدخل التحليل، وغتدخل نظريات المؤامرة أيضا. هذه يجب أن تدخل. لأخلص لواحد الخلاصة الأخيرة، نحتاج إلى ضبط دستوري، إعادة تنظيم الوضعيات الاستثنائية. وهنا لاحظت مثلا كاين البعض اللي كيهضر على حالة الحصار، وهذا خطأ اللي مشوا فيه، كيعتقد بأن حالة الحصار هي الجيش. هذا جانب، راه حالة الحصار فيها كتكون إلا كان عصيان
عسكري ولا كان عصيان مدني ولا كانت وضعيات ديال الكوارث. اذا كنحتاجوا الى تدقيق مجموعه من الامور، نحتاج الى ضبط مجموعه من الامور الدستوريه، اعاده تنظيم التفكير في الوضعيات الاستثنائيه لتقويه الجوانب الدستوريه في هذا المجال. هذه هي ما يمكن ان يقدمه القانون العام. وهنا اوضح، القانون العام ليس ثقافه عامه من العمار الهجومات اللي تعرضنا لها منذ سنوات. هنا لا هضرت على القانون الخاص لانه كيقول هذه المساله، كيقول لك نحن القانونيين. لا، القانون العام هو الاصل. الان غتغير الوظيفه ديال الدوله، يمكن يتغير معها العقد ديال الكرا، ويمكن يتغير معها مجموعه اخرى من الامور لاحظناها. ولا كتلاحظ بانه القانون الجنائي الذي نعتبره هنا، القوانين اللي حضرات كيحضر القانون الجنائي وقانون الشغل، هذه القوانين هي تنتمي الى القانون العام، تنتمي الى القانون العام. ما كنلاحظوش بانه الان كاين نقاش على قانون المدني او غيره. كنهضروا على جوج القوانين، وكنهضروا على القانون العام، وكنهضروا على جوج القوانين الاخرى اللي هي القانون الجنائي وقانون الشغل. في التطور التاريخي هذه حقول تنتمي الى القانون العام، ولكن تم مثلا وضعها في اطار القانون الخاص لاسباب مرتبطه بتطور مرتبط بالمدرسه الفرنسيه. شكرا لكم. شكرا الاستاذ منار السليمي على مداخلتك